علاش تقنع السلطه؟ هو السبب. السلطة تقنع فيها. هو السبب. عشنا حياتنا ولادنا والعمر. انا شفت بعدا هنا، والله الا شفت يا رب. او النهار اللي شفت صاحبي انا هنا. الشعب هذا ربيع وشرق، باع وشراو فينا الناس وردونا بحال الغنم ديال العيد الكبير. واش حنا ريبوا لنا محلاتنا؟ المحلات ريبوهم وقال لك تخلص 12 مليون وسير نشوف فين غادي يلوحوا. طاحوا يبيعوا ويشريوا في بنادم. واسي وهاد البشر خاصو يدخل الحبس كامل، هذو اللي كانوا ساكنين. الا ما كناش مواطنين ولا المشروع هذا راه عطاو لصحاب المدينة ما بغاوش. علاش؟ هذا المشروع هذا اللي غنطيقوا. وانا بارك عند الناس دركا وليت.